ديال الماء قليله حسب الشهود عيان ولا حسب الاقوال ديال الساكنه. دابا ملي ضرب الزلزال، سبحان الله، ها الماء بحالاش ولا. شوف. شوف، سبحان الله، الماء بحالاش ولا، سبحان الله. هنا جبنا كنصوروا حدا هاد العين هادي، حيت هاد العين ما كانش فيها الماء بحال هكا، غير لاننا شفنا بعض المنشورات كيتنشروا مغلوطة على شي مناطق في سوريا، في جن شي حاجه، جنة شي حاجه مغلوطة كينشروها بعض الصفحات. حنا بغينا دابا نقلوا المعلومة كما هي الصحيحه. هذه بصح عين كاينه في هذه المنطقة هذه، جماعة اوناي، هذه دوار تاكوش، هذاك الدوار اللي تضرب بالزلزال واللي ماتوا فيه بزاف ديال الناس. قال لك هذه العين كانت محبوسه، ها هي دابا تبارك الله، شو الماء بحالاش ولا مطلوق فيها. يعني رب ضرة نافعه، واخا الزلزال نتج عنه مجموعة من الخسائر البشرية والماديه، ولكن كاينه بعض الامور اللي يمكن اعتبارها امور ايجابية. بطبيعة الحال هذا الماء هذا ديال العين راه ماء اللي هو عذب، صالح للشرب، صالح للفلاحه وصالح للزراعه. والناس رغم الحزن ورغم انهم مكلومين ورغم المأساة وهذا الشيء، راه ملي شافوا هذا الشيء بعدا شوية كيقول لك الحمد لله ملي طرطقات العين بحال هكا. عطيني ندوق الماء ديالو. محلو ما شاء الله. الماء ديالها حلو، الماء ديالها حلو مزيان وبارد ما شاء الله. شوف تبارك الله الماء بحال اش نازل. غنقرب الشباب من الصورة اكثر. ها هي، ها هي، ها هي العين. الكاميرا، كاميرا، ها هي. هنا كيتشارج التليفون ياك؟ كيتشارج. ها هي، ها الماء فين كيمشي. شحال من عام قال لك هاد العين ما طلقاتش؟ تقريبا شي 15 سنة ما عمرها. 15 سنة وهاد العين ما محبوسة، حابسه، حابس فيها الماء. هادي المياه ديال الواقعة باش وقعات، باش تفجرات هاد العين. حتى ضرب الزلزال عاد عاود تفجرات العين من جديد. يا سبحان الله. لا ما عنديش كيفاش يدخل، كاين الماء حيت هذا الشيء التحتي، هذا التحتي هو اللي داير ليه مشكل. عندك يطيح. لا راسي دابا سير، خذ راحتك. سير من اللي، سير من اللي. هذه هي العين. الماء ديالها كما كيقولوا الشباب عذب. انا فضلت انني ندير هذا ال live في هذه العين هذه، حيت كاينين بعض الصفحات اللي كينشروا صور يعني مغلوطة من اماكن في سوريا، وهذا كيقول لك راه انفجروا عيون وكذا وكذا، ولكن هنا هو live كتشوفوا فيها مباشرة. بصح كاينين عيون اللي طرطقوا جراء هذا الزلزال هذا، واللي كانوا حابسين ازيد من 10 سنوات حتى 15 سنة. ها هما دابا الماء ديالو، والماء ديالو معدم يعني صالح للشرب ما شاء الله، ما شاء الله.